رد البال وحدي راسك واسمع مزيان هاد la vidéo. هادشي اللي غادي نعاود لك راه واقعي وحقيقي، وقع لبعض الاشخاص، وبغيت نشاركو معكم باش تعمل فائدة للجميع. الا كانت عندك la carte guichet وعندك شي فلوس مشيتي تيري الفلوس ديالك، فراه من طبيعة الحال غادي تلقى مجموعة ديال الناس مختلطين وكذلك ما كتعرفوهمش. فيقدر يخرج واحد السيد يقول لك عافاك الله يرحم الوالدين، واش ممكن تعاوني؟ راني ما قاريش، جبد لي عافاك الفلوس. فانت بحسن النية ديالك بغيتي تتعامل معاه، قلتي لي مرحبا، غتقبط la carte ديالو، غادي ديرها في ال guichet، غادي يعطيك الكود، غادي تعطيه la carte، تعطيه الفلوس، يمشي بحالو. ولكن رد البال، راه الكاميرا قبطاتك، الخلفية ديال الكاميرا راه قبطاتك انت. فللاسف مجموعة ديال الاشخاص كيستعملوا هاد الطرق، وكاين عده طرق باش كينصبوا على الناس، ما كيبغيش هو يبان في الخلفية باش ما يوقع ليش هو المشكل، واخا من بعد راه غادي يحصل. فرد البال، لان غادي يكون هو سرق la carte وعارف الكود وخلاك انت باش تبان في الخلفية ديال الكاميرا. فرد البال مزيان، لانه غادي يخليك انت باش تبان، باش انت الا كان المشكل توقع انت في المشكل. ما الخير راه صعيب، ماشي ما قلناكش ما ديرش الخير، دير الخير، الخير غير عرف نعم كتعامل وحدي راسك، هذا هو اللي كاين. فالحالة الثانية اللي نعاود لك نفسها اللي هي العكس. مثلا نقول واحد السيد ولا واحد السيدة بغا يجبد الفلوس ديالو ما قاريش، فجيتي انت ولا جا واحد السيد، نقولوا داك السيد اللي بغا يجبد الاخر هو الخدمة ديالو راه هي هذيك، كيستغل غير الناس اللي ما قاريينش ولا الناس اللي ما عارفينش. داك السيد مسكين راه ما قاريش وما عارفش، وقال داك السيد عافاك الله يرحم والديك، واش جبد لي عافاك، راني ما قاريش، جبد لي عافاك الفلوس ديالي، واش ممكن؟ داك السيد هادي بطبيعة الحال يقول لي مرحبا، لانه هو كيستغل دوك الناس اللي عارفهم راه ما قاريينش وبغاو يجبدوا الفلوس ديالهم، تيلقى الفرصة. فهو غادي يقبط la carte عند داك السيد ولا ديك السيدة، غادي يديرها في la carte guichet، وغادي تعطيه الكود اللي يعطيه الكود، غادي يجبد الفلوس، غادي يردهم ليه. ولكن فين كاين الاشكال؟ هو في ديك la carte. La carte تتكون متشابهة، عارف la carte ديال البنكه، اي بنكه كتكون la carte متشابهة، شكون الاسم اللي تيكون مختلف، الاسم والمعلومات الاخرى. فداك السيد من طبيعة الحال غادي يكون هو من قال ليه تجبد لي الكود، غادي يكون ما قاريش ما عارفش داكشي. علاش هذاك السيد اللي غادي يسرق ولا يدير هاد العملية راه عارف راسو بلا كيستغل هو الناس اللي ما عارفينش. فغادي يقبط la carte ديال داك السيد باش جبد ليه فلوس، يديرها في الجيب ديالو، غادي يعطيه هو la carte اللي كان جايب معاه. ديك la carte اللي جايب معاه هو راه ديال شي واحد اخر، هذاك منين جايبها؟ حقاش هو كيستعملها في هاد الامور هادي باش يسرق. غادي يعطيها لداك السيد، داك السيد بطبيعة الحال راه ما قاريش، كيديرها في الجيب، غادي يمشي. كذلك هو غادي يقبط la carte، غادي يمشي، من بعد غادي يعاود يرجع موراه. هو راه عرف الكود، عرف كلشي، غادي يقدر يسرق ليه فلوسو بشوية بشوية. وداك السيد مسكين اللي مشاو ليه فلوسو راه قدر ما ينتبهش، يومين، 3 ايام، 4 ايام، عاد يقدر يدخل ولا يقدر يجي للبنك عاد يلقى فلوسو راه كيمشيو، ويقدر يبلغ يقدر ما يبلغش. فهادشي علاش بغيت نشارك معكم باش تعمل فائدة للجميع. ارد البال وعرف راسك اشنو كدير، لان الخير رجع صعيب والثقة رجعت صعيبة. فنتمنى تعمل فائدة للجميع. تحياتي لكم، السلام عليكم.